طبعا نشتاق للعراق، يعني هسه كل ما اروح عبالك قلبي ينفتح من اروح، كل ما اروح هسه النفس مالي ينفتح اكثر. كيف ولادتنا هناك، دائما اروح بذاك المكان اللي جاي بالدنيا، افتر اباوع المكانات اللي كنت انا جاي العب بيها، اشوفها دائما. اقربانا هناك، خوالي هناك، خالاتي هناك، ابن عمي مثلا، ولا كلهم هناك موجودين. ولد عمي اثنين هناك عندي، كنت كل ما نروح مثلا نشتاق لهم. ليش ما مشتاقة؟ لحد الآن مشتاقة. أنا ولادتي بدرة، من أروح البدرة عبالك أروح للجنة، وأروح للزيارات، أبقى مثلا أسبوع أسبوعين ببيت أختي، ومن هناك أروح على أخويا بغداد جميلة قاعد، فأروح على قبور، أروح أخويا ياخذني، أخويا هناك المعوق ياخذني للزيارة، ياخذني على قبر أمي وأبويا، ياخذني على القرايب. ليش ما مشتاقة؟ هواية مشتاقة. أكو واحد ما يشتاق لوطنه؟ الوطن ما ينسي. من يطلع طوبة أنا أقول يا ربي العراقيين يفزعون، يعني هالقد ما أشتاق العراق وللعراقيين.